والبيع واحباب ناسي والجيران احباب وناسي الجيران وحدني غريب في ريحة والبيع. الله عليك. السلام عليكم واهلا وسهلا فيكم في فيديو جديد. اليوم الفيديو عنا من الجزائر. اليوم راح نسمع الفنان الرائع الهاشمي قروابي. طبعا انا عملت عليه قبل هيك ردة فعل مرتين، مرة ما كان على الفيديو حقوق طبعا نشر ونزلته، اللي هو فيديو امبارح كان في عمري 20، حط لكم اياه في شاشات النهاية، كان من اروع الفيديوهات اللي سمعتها طبعا. وفي فيديو تاني عملت عليه ردة فعل ولكن طلع عليه حقوق طبع ونشر، اللي هو سبحان خالق الكوان. هلا بدنا نسمع فيديو وان شاء الله يا رب ما يكون عليه حقوق طبع ونشر، اللي هو وحداني غريب. هنسمعه ونعمل عليه ردة فعل. طبعا الهاشمي قروابي من الفنانين المشهورين في الجزائر وعنده اغاني جدا جدا رائعه، بس المشكله انه اغلب الاغاني عليها حقوق طبع ونشر. ان شاء الله ان شاء الله هذا ما يكون عليه حقوق طبع ونشر. حطوا لنا لايك واشتراك وتابعونا على مواقع التواصل الاجتماعي، كلها موجوده الروابط في صندوق الوصف. ويلا نسمع الرائع الرائع الهاشمي قروابي في وحداني غريب. يلا. وحداني غريب انا عايش، وحداني غريب انا عايش، وحداني غريب يا هاتف لي في العنوان كلم لي الوطن الحبيب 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 الوطن الحبيب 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 الجزائر زينة البلدان الجزائر زينة البلدان. الله على صوتك، الله على أدائك. الأغنية طبعا الهاشمي قروابي ما بيجي بالصورة. الو الو واش حالك يا حومة بابا؟ الو الو واش راهي بحداك القبة؟ واش روح الوليد فلان؟ واش راهي بحداك القبة؟ واش روح الوليد فلان؟ قولي وراني في غربة من وحش مشعلك نيران، من وحش مشعلك نيران. وحداني غريب أنا عايش، وحداني غريب أنا عايش، وحداني غريب يا هتف ليك العنوان. يا الله الغربة الحبيب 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 كلم لي الوطن الحبيب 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 الجزائر زينة البلدان الجزائر زينة البلدان. قولي مين من الجزائر برا بالغربة؟ يا الله ما أصعبها، يا إلهي ما أصعبها الغربة. الفيديو بقطع اعتقد انه عليه حقوق نشر، واللي منزله عامل المونتاج بحاول انه يتخطى حقوق طبع النشر. مدني يا لو الو راه الوحش تكر عليا من بيلفور كبير الشان، راه الوحش تكر عليا من بيلفور كبير الشان، خليت فيه ريحة والبية واحباب ناسي والجيران احبابي وناسي الجيران. وحداني غريب في ريحة والدية. الله عليك. أنا عايش وحداني غريب يا هتف ليك العنوان كلم لي الوطن الحبيب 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 كلم لي الوطن الحبيب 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 كلم لي الوطن الحبيب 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 الجزائر زينة البلدان الجزائر زينة البلدان. الله الله على الوطن ما اجمل، الله على الاوطان.
قولتيني وشنو هدالو والو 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 مرجى في ساحة الشهداء والو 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 لها في التاريخ سيادة وعنده ما قال الفنان لها في التاريخ سيادة وعنده ما قال الفنان وزر عازين القعدة مقابل هاسان تجان مقابل هاسان تجان وحداني غريبة زين القعدة شياني أنا عايش وحداني تحت على القاعدة يهف ليك العنوان كلم لي الوطن الحبيب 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 كلم لي الوطن الحبيب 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 الجزائر زينة البلدان الجزائر زينة البلدان قالت عنا الو الو نتمنى نشوف ديك الجنة باب الواد كتير المحان نتمنى نشوف ديك الجنة باب الواد كتير المحان بير ما بغى يعيط قلنا ضرب النحو بقى غفلان ضرب النحو بقى غفلان وحداني غريب أنا عايش وحداني غريب أنا عايش وحداني غريب يا هتف ليك العنوان كلم للوطن الحبيب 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 كلم للوطن الحبيب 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 الجزائر زينة البلدان الجزائر زينة البلدان الرائع الهاشمي قروابي لخص الغربة في كلمتين وحداني غريب هذا إحساس كل مغترب حتى لو حواليه ألاف مش مئات الناس المنيحة اللي بتساعده كل هذه الأشياء إلا إنه بشعر بالآخر بعيد عن بلده وحداني غريب تحياتي الكبيرة للفنان الرائع الهاشم القروابي تحياتي للفنانين الجزائريين أنا عملت قبل هيك عن الهاشم القروابي صوت رائع أغاني جميلة جدا ذو معنى هادفة وطبعا لا ننسى دحمان الحراشي أنا عملت عليه فيديو واحد لكنه كان عليه حقوق طبع ونشر ونزلته برضو في القناة لأنه رائع جدا بس أغاني كلها عليها حقوق طبع ونشر أغلب الأغاني الجزائرية القديمة عليها حقوق طبع ونشر فبالتالي ابعتوا لي أغاني ما يكون عليها حقوق طبع ونشر يا جماعة عشان أعمل عليها ردة فعل ابعتوا لي مدن جدا انا بحب اعمل ردة فعل على المدن بس ما في مش لاقيه يعني ما حدا بيبعت لي مدن يعني فابعتوا لي عشان اعمل ردة فعل نرجع لموضوعنا نرجع لموضوع الاغنيه اللي هو الغربه جدا اتاثرت بالاغنيه يعني الغربه صعبه جدا جدا احنا بلادنا جميله بلادنا جميله والله زينه البلدان ذكرني في فلسطين يا زينه البلدان الجزائر زينة البلدان المغرب زينة البلدان مصر زينة البلدان والله الدول العربية كلها رائعة وجميلة شعوب عن جد مظلومة شعوب عن جد عن جد مقهورة بتمنى لكل مغترب يرجع لبلاده بتمنى لكل مغترب يكون بحضن أسرته وأحبابه الغربة صعبة جداً أنا جربتها صعبة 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 للغاية مش عارف أحكي إيش أكتر من هيك عن الغربة بصراحة يعني متألمة من الغربة أنا بصراحة يعني وحاسة في كل مغترب اكتبوا لي مين بتابعني في الغربة يا أهل الجزائر مين في الجزائر برا الجزائر وبتابعني اكتبوا لي من وين بتتابعوني كمان وشو إحساسكم بالغربة بس هذا كان فيديو اليوم تحياتنا لأهل الجزائر الرائعين حطوا لنا لايك واشتراك تابعوني على مواقع التواصل الاجتماعي كلها موجودة الروابط في صندوق الوصف ودمتم بأمان الله ورعايته سلام